الا كتبتي اثيوبيا في جوجل شنو غادي تلقى؟ غتلقى صور ديال القبائل، صور ديال فيلاجات، صور ديال الناس مازال كيعيشوا بواحد الطريقه بدائيه، صور ديال الاسواق الشعبيه ديالهم بحال السوق اللي مشينا ليه في الفيديو الاول. زيد عليها الاخبار السياسيه ديال الحرب الاهليه اللي كانت في اثيوبيا. ولكن فاش كتجي هنايا، وهذه واحد الحاجه وقعت لي شخصيا، شديت طاكسي كنت غادي لاوتيل من المطار، تصدمت بالمناظر اللي شفت في الطريق. ما كنتش متوقع انه اديس ابابا او لا اثيوبيا غادي تكون بهذا الشكل هذا وبهذا التطور. هادشي علاش في هذه الحلقه غادي نشارك معكم الجانب الاخر ديال اديس ابابا او لا ديال اثيوبيا، واحد الحاجه اللي ما كنشوفوهاش بزاف في يوتيوب او لا في الميديا. هذه هي المنطقه فين ساكنوا سميتها بولي. المنطقه اللي شفتوا معايا في الفيديو الفايت مشيت شديت الطاكسي باش نمشي ليها، حيت اختاريت نمشي لواحد البلاصه شعبيه باش نتقربوا من الشعب الاثيوبي. ولكن هذه هي المنطقه فين راني ساكن سميتها بولي، وهي المنطقه اللي فيها المطار، وهي المنطقه اللي فيها المراكز التجاريه، فيها البنايات، فيها بزاف ديال الابراج. غتشوفوا معايا هنايا مازال كيتبناو بزاف ديال البنايات هنايا، وهذه غير الدخله ديال هذه المنطقه كما قلت لكم. مازال غادي نمشيو للداخل، عاد تما غادي تشوفوا واحد الحاجه اللي غتصدمكم. هنا في الشارع ديما تبقى تلقى الموسيقى ديالهم، موسيقى اثيوبيا فين ما مشيتي. خرجوا من حدا مشيت شفنا كوبي رايت. والحاجه اللي عجبتني هي ثقافه القهوه عندهم، كتلقى بزاف ديال القهاوي ما بين قهوه وقهوه، قهوه اخرى ها هي عندهم نفس الثقافه ديال القهوه تقريبا ديال المغرب. كتلقى الشارع عامر بالقهاوي، وكتلقى الناس كيتقهواو سواء في الصباح او في العشيه. واليوم الحد داك شويه الشوارع خاويين، حيت بالنسبه للمسيحيين اليوم الحد هو الجمعه ديالهم، كيمشيو للكنيسه وكيمشيو كيصليو تما. كنيسي كتلقى مثلا قهوه في الشارع نقيه هكا والعمارات، ولكن عندهم ثقافه القهوه كتلقاهم ضروري تكون بهذه الجلسه هذه التقليديه. كتلقاهم حاطين لك البخور، كتجي هنا اول حاجه كتشمها واحد الريحه زوينه، من هنايا كتصاوب لك القهوه في هذا البرد هذا وكتشربها في هذه الجلسات هذو اللي زوينين. علاش قلت لكم انه اثيوبيا عندهم ثقافه القهوه متميزه، حيت القهوه عندهم واحد الحاجه مهمه. علاش كيبداو في المجال ديال القهوه، سواء في القهوه كمشروب او لا في القهاوي كاماكن. جيت واحد الكافي هنايا باش نشوفوا الاسعار كيفاش داير في هذه المنطقه اللي مختلفه على المنطقه الشعبيه اللي مشينا ليها البارح. هذا هو المنيو ديالهم، عندهم بزاف ديال الانواع ديال الفطور، ولكن بانوا لي فيه فطورات غربيه. غنشوف بعدين اللي بانوا لي اثيوبيين بحال هذا فول وكيعطيو مع السلطه افوكا وشي لعبات اخرين. هذا واقيلا يوغرت مع البنان. عندهم واحد الفطيره هي هذه، ما عرفتش واش كيحطوا لداخل شي حاجه ولا غير كتكون سامبل. وهذا حتى هو كيبان فطور اثيوبي سميتو شي شيبسه، وبحال بطاطا مقليه واقيلا وكيزيدوا عليها زبده ولا شي حاجه بحال هكا. انا ضموديت هذا مع سلطه فروي وماكياتو. اوكي هو الفطور ديالنا وصل. هذه صراحه نفس الصوره اللي شفت في المنيو، ولكن هاد سلطه فروي هذه جاتني مختلفه. تكونوا شفتوا معايا التصوير كيفاش دايره في المنيو، والواقع حاجه اخرى. المهم كيعطيوك معايا هذا الخبز هذا، خبز مقرمش. اتس اوكي ثانك يو. وكيحطوا لك هذا الديكور هذا وماكياتو. الحاجه غتلاحظوها على الاكلات الاثيوبيه هي انه اغلبيه الاكلات عندهم كتكون ماكلات ديال الخضار، حيت كما قلت لكم البارح انهم هناك كيتبعوا الكنيسه الارثوذكسيه. في هذا المذهب ديالهم كيصوموا بزاف، عندهم حتى هما هذه القاعده ديال الصيام، ولكن كيصوموا على حاجه وحده هي اللحم. هادشي تبقى تلقى مطاعم بزاف كيعطيوك غير الاكلات اللي فيها الخضار ما فيهاش اللحم. الجبن هذه مصابه من الفول وبطاطا جاي بحال المرقه شويه، وهذا يوغرت افوكا وسلطه مطيشه وبصله $4 40 درهم تقريبا. في بلاصه بحال هذه واحد المطعم نقي وعليه الطلب بزاف، وبانوا لي فيه بزاف ديال الاجانب. تقريبا 9% من الزبائن ديال هذاك المطعم اجانب. ما عرفتش علاش، واش جاي في شي منطقه قريبه لشي اقامه فيها الاجانب. وبانوا لي حتى الصينيين هنا بزاف. وملي كنت جاي في الطياره الاجانب اللي كانوا معايا هما شناوا هما الصينيين. وهنا غتشوفوا معايا هذه بينيه هذه فيها حروف صينيه. كما كتعرفوا انه الصين والخطه ديالها باش تنتشر في العالم، وهنايا غتلقى الصينيين خدامين في الشركات، والصين هي اللي بانيه اغلب هاد الابراج اللي كاين هنايا. زيد عليها حتى المحطات ديال التران الصين هي اللي بانياهم، وجايبه ناس من الصين هما اللي كيخدموا فيها. وهذا الشيء اللي غادي نشوفوا ملي غادي نمشيو لعند المدينه وغادي نركبوا في القطار فهذوك الرحلات الطويله، غادي نلقاو هذوك اللي مكلفين تما، هذوك اللي كيقطعوا التيكي، هذوك اللي كيسيروا المحطه كلهم صينيين. قلت لكم في الفيديو الاول انه اثيوبيا هي البلد الافريقي الوحيد اللي ما تستعمرش. هادشي علاش ما غاديش تلقى بزاف ديال التاثير الخارجي ديال شي دوله اخرى او ديال شي مستعمر. ولكن بالرغم من انه الصين ما استعمرتش هذه الدوله هذه، ولكن كاين تاثير ديال الصين هنا فيما مشيتي. غتبقى تلقى
مطاعم بحال هكا صينيه كثر هنايا. ولكن الحاجه اللي صدمتني هي انه في المطار في هذيك البلاصه فاش خديت الفيزا مكتوبه فيزا اون ارايفل بالانجليزيه ومكتوبه تحت منها بالصينيه، وهذه اول مره غادي نلقى اللغه الصينيه في شي مطار، وماشي في شي دوله مثلا اللي استعمرتها الصين نقولوا انه حاجه عاديه، كاين واحد التاثير ديال المستعمر. وهذه واحد الحاجه كتبين لك التاثير ديال الصين في العالم كامل. ممشي كتلقى واحد البلاصه سميتها تشاينا تاون، خصوصا في الدول ديال اسيا. كنظن انه مستقبلا تقدر تبقى تلقى بزاف ديال الدول هنا في افريقيا. صراحه الشوارع نقيه ديال بصح. قلت لكم البارح انه هنا كاين مقر الاتحاد الافريقي، هادشي علاش كتلقى بزاف ديال الاجانب كيخدموا في السفارات وفي المكاتب الدوليه هنايا. هاد الاقامات كتلقى اغلبيه الناس ساكنين فيها اجانب. J'ai beaucoup des amis qui viennent de Casablanca. Ils parlent français, hein? Un peu. Et tous les Je Marocains, préfère ils parlent- anglais. Ah oui, mais c'est la majorité qui parle français, hein? Non. Maghreb, I know the 3 countries like Alger, Tunis, and Morocco. They speak French. Myself, We don't speak French. We just because we colonized by We French, colonized, we yeah. just study French. But most of the people they don't speak French. so you speak your own kind of. Yeah, we speak our language. Amazigh and Arab. So how do you find Addis? You like it here? I like it here. Addis Ababa surprised me actually. Thank I you. didn't expect it to be like this. Addis? Yeah, Because it's a new flower. Yeah, the meaning Addis of Ababa means is new flower. new flower. YouTuber. ها؟ بنت الناس. هنا كتكون كتهضر مع الكاميرا تيكون شي واحد يردز من موراك كيتنكرك كيحسب راك صورتيه، يعني عندهم حساسيه كبيره مع الكاميرا. What you read about Moroccan history? Because they were defending their country, they are very warrior, horses. Yeah. They ride horses. So when the French and Spanish or the French they came for like Colonizing. colonizing them, they defend brave. So here in Ethiopia you read about the history of Morocco. Yes. You are proud that Ethiopia is the one and the only country in Africa that never been colonized. Yeah. هي الحياة في أديس أبابا بالنسبة اللي فيها تبقى تلقى التماثيل ديالو بزاف هنايا، حيت واحد الحيوان اللي كثير عندهم. المتحف اللي مشينا ليه غتلقى بزاف ديال الجماجم ديال الفيلة قديمة. هاد هو الشعب الإثيوبي عايش الحياة. باين هنا شي بلاصة معروفة حيت كيجيو بزاف الناس كيتصوروا هنايا. دابا قربنا لواحد الساحة الناس كيجيو ليها بالعشية، وأنا جيت ليها بالنهار صراحة، حيت هنايا الجو كيقدر يديرها بك. تقدر مثلا تكون باغي تخرج بالعشيه وتبقى كطيح الشتا ويدا عليك البلون. هادشي علاش كيخصك تخرج من الاول ديال النهار باش تبروفيتي الماكسيموم وتشوف قبل ما طيح الشتا. دابا اصلا بدات كطيح شويه ديال الشتا، ولكن هنا الشتا ما كطيحش على طول النهار، مثلا كطيح واحد شويه وكتوقف، كتخليك واحد 3 سوايع ساعتين فين تقضي الاغراض ديالك اولا فين تصور، ومن بعد كتبدا عاوتاني. فاش تقرب السنه الجديده ديالهم كتلقاهم كيخرجوا كيهزوا واحد العشبه وكيبقاو يدوروا في الشارع، وإلا خديتيها غادي خصك ضروري تخلصهم. هذا داير بحال السبع. هذا الخوت لصقوا فيه داروا عليا بعدا وحدين، لقاوني يلاه فايق في الصباح مازال مبواق جاي لعندي كيغنيو عليا كيقول لي هاك كيهزوا واحد الربيع. وإلا خديتيه من عندهم يمكن واقيلا كيعتقدوا انه زعما الا خديتيه غادي يجيب لك الزهر. في الاول كيحسب لي زعما شي واحدين باغيين يسبوا عليا ولا مطلعين عليا، ولكن من بعد اكتشفت انا وهذه واحد الحاجه متعلقه بالسنه الجديده ديالهم. هذه هي الساحه اللي كتشوفوا مورايا. هلو. هي واحد الساحه كبيره كتنظموا فيها بحال المهرجانات، بحال الاحتفالات ديال راس السنه الجديده ديالهم اولا احتفالات دينيه. كتلقى بزاف د الناس كيجيو لهنايا، ولكن ما عرفتش صراحه علاش ما بغاوش يخليوني ندخل لداخل، قالوا لي التصوير ممنوع. واخا زعما ساحه عاديه هانتوما. وحتى هنايا اللي جيت ندخل دابا غادي يجيو دوك الحراس غادي يشوفوني غادي يقول لي ما خصكش تدخل من هنا، خصك تدخل من واحد البلاصه منين كيدخلوا كاع الناس باش ما تكونش واحد العشوائيه شي داخل شي خارج من هنايا. انتر فروم هير اي كان انتر ذير اوكي ثانك يو. نظن انه كيديروا هاد الاجراءات حيت في هاد الساحه هذه كيتنظموا حتى في تجمعات سياسيه، علاش كيحاولوا يخليو مستوى الامان طالع باش ما توقعش شي مشكله، بما انه اديس ابابا هي العاصمه الاقتصاديه ديال افريقيا. او بما انه ذكرت لكم اديس ابابا عاد دابا قال لي واحد انه كتسمى بالورده الجديده، او كتلقى بزاف ديال المصابيح اللي في الشارع كيديروهم على شكل ورده. هذه هي مسكل سكوير، ها هنا كتلقى واحد الدرجات فين كيريحوا الناس، وهذه واحد الساحه كبيره يعني فين كيديروا
هذوك العروض ديالهم العسكريه اولا تيكون مثلا شي اجتماعات اولا شي ايفنت اولا شي حاجه بحال هكا تتكون في هذه الساحه هذه اللي كتلقاو هذه الساحه عامره في العشيه. دابا انا في واحد البلاصه سميتها المركز التجاري ديالهم، كتلقى فيها بزاف ديال الابراج بحال هكا، وهذا الشيء هذا ما كتشوفوش فاش كتكون كتقلب على اثيوبيا. كما قلت لكم في الانترو كتلقى غير الصور ديال القبائل، الصور ديال الفيلاجات ديالهم اولا هذاك السوق داك الميركاتو، خصوصا فاش كطيح فيه الشتا كيولي كامل غيث. ولكن هذا واحد الجانب اخر ديال اديس ابابا. هذا البرج اللي كتشوفوا مورايا هو اكبر برج هنا في اديس ابابا وفي اثيوبيا كامله. اي واحد فرحان حيت لقاني كنصور الابراج، يعني كنعطي واحد الصوره زوينه على اثيوبيا. اما الا لقاني كنصور في ميركاتو وداك السوق الشعبي غتكون الرياكشن ديالو مختلفه. هذا البرج هذا فكرني في هذوك الابراج اللي كنت كنشوف مثلا في كوالالمبور، تقريبا عندهم واحد البرج نفس الديكور ديالو تقريبا. فاش كتلقى شي برج بحال هكا اولا شي بنايه كبيره، الا شفتي في الدخله ديالها غادي تلقى الصينيين، ما غاديش تلقى الاثيوبيين، حيت هما اللي كتلقاهم باينين هاد الابراج هادو. غالبا كيكونوا ابراج تجاريه اولا ابراج ديال الابناك، كتلقى مثلا واحد الطبقه فيها مكاتب، واحد الطبقه فيها اوتيلات، ولا كتلقى فيهم بارتمات. المهم انه فاش غادي تلقى شي برج كبير بحال هكا غالبا غادي تكون شركه صينيه هي اللي بانيه. هذا هو السونتر ديال هذه المنطقه ديال بولي، في هذا الرومبوان هذا الكبير جا حدا البرج اللي كنا حداه دابا. هانتوما الدنيا نقيه. صراحه انا شخصيا ماشي زعما عناوين ديال اليوتيوب، ولكن اديس ابابا صدماتني ديال بصح. يمكن انا اللي غلط، كانت عندي واحد الصوره خايبه عليا اولا ماشي خايبه وانما صوره ناقصه عليا، ولكن فاش جيت لهنايا تصدمت بهذا الشيء اللي شفت قدامي. قولوا لي نتوما في التعليقات شنو هي الصوره اللي كانت عندكم على اديس ابابا. واش كانت عندكم هذه الصوره هذه اللي كنشوفوا دابا في هذا الفيديو، اولا حتى نتوما كانت عندكم واحد الصوره عليها ان واحد مدينه بسيطه واثيوبيا عامه المدن ديالها ما دايرينش بحال هكا، وحتى الطرقان ديالهم نقيين. كاينه بلاصه ديال الباص بوحده، وكاينه بلاصه ديال اصحاب البيكالات، وكاينه بلاصه ديال الراجلين. داك الشيء منظم صراحه وزوين ونقي، وكاينين الطرقان واسعين وكاين نظام، كاينه بنيه تحتيه زوينه. وهنا كتلقى هاد الكيوسك هادو منظمين، ما كتلقاش مثلا بلاد مفرج في الشارع على الاقل في هذه المنطقه فين راني. اديس ابابا من المدن اللي كتلقى فيها مهاجرين بزاف، خصوصا من هاد المناطق اللي قريبه لاثيوبيا، مثلا الصومال، جيبوتي، اريتريا، زيد عليهم حتى السودان وجنوب السودان. راكم عارفين الوضعيه دابا في هاد البلدين، خصوصا السودان حاليا. علاش حتى هي من المدن اللي كتلقى فيها بزاف ديال المهاجرين كيجيو هنا كيقلبوا على خدمه. باش تعرف القيمه ديال اديس ابابا واثيوبيا بالنسبه لهاد الدول المجاوره ليها. كيف الحال؟ بخير؟ انا من المغرب. انا افريقي. افريقيا ايوه المغرب ايوه. الله يحفظك. شفتك ايوه انا المغرب، انا ما كنت في ليبيا. كنت في ليبيا؟ كنت في ليبيا ايوه. انا كنت رايح ليبيا ولكن غيرت الرحله وجيت اثيوبيا. اسمع لكن انا من السودان يعني. جيت انت من اصلك من السودان؟ من السودان. وكيف الوضع هنا في اثيوبيا؟ لا انا مثل لاجئين. لاجئين؟ جينا من الحدود. الحدود بريه. ايوه جيت المكتب واسمع دار اشوف قاعدين الا يوم الاربعاء يجي يوم الاربعاء جاي. عشان نغمضوا لك عينيك ونخليو هذا الشارع هذا خاوي من الناس ونجيبوك ونحطوك في هذا الشارع هذا اللي كتشوفوا مورايا. صعب توقع انك في اديس ابابا اولا في اثيوبيا. واحد اللقطات بقاو تشوفوها بزاف في الفلوغات ديالي، هي نكون غادي شويه تلقى كلشي تبدل، الشتا كطيح، وهادشي اللي وقع دابا. انا مازال في نفس البلاصه اللي صورت لكم دابا. هادو شفنا قبيله الصباح كثار هنايا. كتلقاو لابسين بحال السبع وكيدوروا هكا على الناس. معرفتش زعما واش ضروري خص الناس يعطيهم فلوس او لا. هما هادي عندهم شي قاعده، عندهم واقيلا شي ثقافه. شفتهم على لبسوا داير بحال داك الشعر ديال السبع واصدين عصا. غنخرج من حداهم شي صدقوا عاطين
دابا الخوت ساليت الجوله ديالي، ولكن مازال غادي نمشيو لواحد البلاصه تما غادي نختموا لي فيديو ديالنا على الجانب الاخر ديال اديس ابابا. جيت لاشهر مطعم هنايا في اديس ابابا، هو هذا. الفكره ديال هذا المطعم انه هذا المطعم ثقافي كيديروا فيه لايف ميوزك الاثيوبيا وكل شيء فيه تقليدي. انتما تشوفوا هذا المطعم عامر ديال بصح. صراحة ما توقعش نلقى هادشي عامر لهاد الدرجة، ولكن اليوم اولا غدا اولا المهم على حسب التوقيت ديالهم هما غادي تبدا السنة الجديدة ديالهم. هادشي علاش يمكن واقيلا هذا هو السبب علاش عامر هاد المطعم، حيت اليوم كلشي جاي محتفل بمناسبة رأس السنة الجديدة ديالهم. ثانك يو برادر. هنا كيجيبوا لك تغسل بهذه الطريقه ديال التقليديه، بحال راك في شي عراضه في شي منطقه شعبيه وتقليديه. كتظن انه الثقافه ديال المغسل عندهم حتى هما في الثقافه الاثيوبيه. كان لايف ميوزيك وبزاف الناس حاضرين. المهم كنشارك معكم هذه الاكله التقليديه ديالهم اللي كتكون محطوطه فوق واحد الخبز كيشبه شويه البغري، واللي شفتو معايا في الشوارع في النهار الاول. كيحطوا عليها هذه المواد هذه، كتلقى البيض، كتلقى الخضار، كتلقى بزاف ديال المواد الاثيوبيه. كاين هادشي يبان غريب شويه، ولكن ذوقوها عاد نحكموا عليها. هذا هو الشكل ديال الخبز كيفاش داير، بحال البغري تقريبا. اللي عندهم محطوطه بارده، ما عرفتش واش هي كتكال بارده او لا راح حطوها ليا بارده اصلا. المذاق ديالها في كلام الصراحه. بالنسبه للمذاق الخوت هو انا صراحه جاني واحد المذاق اللي غريب، ما عرفتش واش حيت اول مره غادي نجرب هذا الاكل الشعبي ديال اثيوبيا او لا هذا الاكل حيت محطوط بارد المذاق ديالو ناقص، اولا كيدير هذا الاكل هذا غير مازال ما تعودتش عليه. زيد عليه حتى المذاق ديال هذا الخبز عندهم مالح شويه، بسبب انه اول مره دقتها وجاني هذا بارد نقدر نعطيها 6 حيت ما قدرتش نوصف لكم المذاق كيفاش داير، حيت جاني واحد المذاق اللي غريب. هذا الشيء اللي غادي نقدر نقول على هذا الاكل هذا، ولكن حتى نجربوها في مناطق اخرين في اثيوبيا وتما غادي نعرفوا المذاق ديالها واش هذا هو المذاق ديالها او لا غير هنايا مذاق ناقص حيت كاين طالب بزاف وحطوها ليا بارده. تقدر تجي لهذا المطعم غير على ود هذه الاجواء اللي كاينه هنايا وعلى ود وتشوف واحد الجانب اخر ديال الثقافه اثيوبيا من الرقص ديالهم. بالنسبه للماكله كنظن ما تتوقعش بزاف، انت دير بالك غادي تجي هنايا على ود انك تشوف هاد الاجواء هادو وتشوف هذا الرقص الاثيوبي في عوض انك تجي هنايا غير باش تاكل.
هادشي اللي كان هذا واحد الجانب اخر او لا واحد الصوره مختلفه على الصوره النمطيه اللي عندنا على اثيوبيا ولا افريقيا. كانت هذه هي الفكره ديال الفيديو. غالبا هذا غادي يكون اخر فيديو ليا في اديس ابابا، والحلقه الجايه غتكون من منطقه اخرى في اثيوبيا. هادشي اللي كاين. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ونشوفكم في فيديو جديد. تهلاو.